تليفوني معانا على التليفون استاذ مروان. صباح الخير. صباح الخير عليكم. اهلا بيك. واحنا النهارده بنناقش موضوع جدلي ما بين المؤيد او المعارض لزياده الجمارك على بعض السلع، رايك ايه؟ اولا انا اتكلم حضرتك بعيد يعني ايه عن كلام الانشاء. ايوه يا ريت. قبل كده برضو كان ايه قانون الخدمه المدنيه، كانت الحكومه زوقته وقدمته كده يعني للناس بمنظر جميل، والبرلمان رفضه رغبه لايه؟ لرغبه الشارع المصري. بس ده مش موضوعنا. ده مش موضوعنا، خلينا في موضوعنا. يعني تعجيزيه مانعه للاستيراد، يعني هو عايز يخلي المستورد ما يستوردش، يبقى بطريقه ثانيه ايه بيقرفه. واولا هتساعد على التهريب، يعني فرص التهريب يعني هتقطع. طب رايك ايه يا استاذ مروان، رايك ايه في انه الجمارك دي مطبقه فقط على نقدر نقول السلع، بلاش الاستفزازيه، نقول السلع الترفيهيه اللي هي ليها يعني مش هتموت من غيرها يعني. نعم احنا مش في الزمن. مثلا اتفضل يا استاذ مروان. بالنسبه يعني مثلا الملابس الجاهزه مثلا، اولا المنتج المصري غير قادر على المنافسه. طيب ولو ده حصل مش هيبقى فيه، مش هنديله مساحه ان هو يطور نفسه؟ يعني لو في جمارك مفروضه في اسعار يعني زياده مثلا بالنسبه للموديلات المستورده بتطور نفسها، خدت بال حضرتك؟ يعني في الجوده على طول في تطوير للموديلات. اما من مثلا المصري، لو جبت اي حاجه مثلا حطيتها في الغساله هي غسلتين وهترميها. لما بتجيب اي حاجه مثلا اوروبي او تركي او صيني، يعني بتقعدي حضرتك بتستخدميها وصلت طبعا، وصلت الرساله من جوده المنتج شكرا وتجهيز المنتج. وصلت الرساله يا استاذ مروان، شكرا.